السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم نموذج جديد لعمل مفرش سفرة بالتشبيك بدائرة جميلة جدا وجديدة زي ما احنا شايفينها، وسهلة وبسيطة في نفس الوقت، ومعاها دائرة صغيرة بتكون دائما ما بين كل 4 وحدات من الوحدة اللي احنا شايفينها دي. أتمنى أن فكرة الفيديو النهاردة ووحدتنا النهاردة تكون سهلة وبسيطة عليكم، وإن هي كمان تنول إعجابكم. ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. هستخدم معاكم خيط غزل المنجد زي ما احنا شايفين، هو بيكون فيه منه الابيض والاوف وايت درجات بردك، مع ابرة رقم 3 ملم. نقدر نستخدم من ابرة رقم 2 لغاية ابرة رقم 3. في البداية بسم الله الرحمن الرحيم هبتدي اعمل دائرة مكونة من 16 غرزة. هسيب مسافة من الخيط، وعلى ايدي بالشكل ده بلف حلقة على الهواء، بدخل داخل الحلقة الف الخيط واخرج منها طرف الخيط بشده بقفل عقدة البداية. بسم الله الرحمن الرحيم. عشان ابتدي اعمل سلسلة بيكون عندي على الابرة حلقة بلف الخيط واخرج منها 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. هسيب السلاسل الاخيره خالص كلها وهروح لاول سلسله بدخل في الحلقه الاماميه، هسحب الخيط وهخرج منها ومن تحت الحلقه اللي موجوده عندي على الابره. كده كونا دائره نبتدي نشتغل بداخلها. هشتغل بداخلها ايه؟ هشتغل بداخلها نرتفع 1 2 3 سلسله واعتبرهم عمود بلفه، وهدخل كمان اشتغل كمان عمود بلفه. ازاي بشتغل العمود بلفه؟ بيكون عندي على الابره حلقه بلف لفه واحده لانه عمود بلفه واحده وجاي من اسمه. بدخل في الدائره ويكون معايا كمان خيط البداية على الإبرة، هسحب الخيط وهخرج معايا على الإبرة 3 حلقات، بلف الخيط واخرج من حلقتين، بقوا 2 بلف الخيط واخرج منهم. كده كونت مجموعة مكونة من 2 عمود بلفة. المفروض ان انا بكون 7 مجموعات من 2 عمود بلفة. انا عندي 1 2 3 4 5 6 7، وكل مجموعة فيها 2 عمود بلفة. طيب بعد كل 2 عمود بلفة باخد كام سلسلة مسافة؟ 1 2 3. هرجع تاني ادخل في الدائرة واشتغل 2 عمود بلفة، 1 2 3 سلاسل، 1 2 3. كمان مرة بدخل واكون 2 عمود بقى بلفة، 1 2 3 سلاسل، 1 2 3. انا كده كونت 1 2 3 4 3 مرات. المفروض ان بكون 7 1 2 3 4 5 6 7. هكون بقى 7 مجموعات، يعني فاضل لي كمان 4 على الثلاثه دول، وبعد كل مجموعه بشتغل 3 سلاسل مسافه. هكمل السطر وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وفي نهايه السطر زي ما احنا شايفين بعد ما اشتغلت اخر 3 سلاسل بروح لثالث سلسله ارتفاع في العمود الاول وبقفل بغرزه منزلقه. طيب السطر الجديد انا ما بشتغلش فوق الاعمدة، بشتغل فوق السلاسل الثلاثة. همشي بمنزلقة على العمود رقم 2 وبمنزلقة كمان لغاية ما اوصل للسلاسل. طيب فوق السلاسل هنشتغل ايه يا بنات؟ هشتغل عمود سلسلة عمود سلسلة عمود، يعني كده 1 2 3 وبعتبره عمود وبعديه سلسلة، يبقى 4 سلاسل. وهدخل في نفس الفراغ اشتغل كمان عمود سلسلة. يبقى كده احنا في البداية اشتغلنا 4 سلاسل، بتكون مقام ايه؟ بتكون مقام عمود وسلسلة. رجعت اشتغلت عمود سلسلة، هرجع كمان اشتغل عمود زي ما احنا شايفين بالشكل ده. طيب بعد ما اشتغلت هنا عندي بقى ايه؟ عمود سلسلة عمود سلسلة عمود. باخد 3 سلاسل مسافة فوق العمودين اللي تحت، 1 2 3. وهروح اكرر فوق ال3 سلاسل عمود سلسلة عمود سلسلة عمود، 1 عمود سلسلة 2 عمود سلسلة 3 عمود. بعد ما خلصت 3 عمود ما بين كل عمود وعمود سلسلة هاخد 3 سلاسل فوق العمودين دول، باخد 3 سلاسل مسافة، 1 2 3. وبكرر فوق كل 3 سلاسل عمود سلسلة عمود سلسلة عمود، وبعدهم باخد 3 سلاسل لغاية ما بخلص الراوند كله بنفس الطريقة. هكمل وارجع. رجعت لكم تاني في نهاية السطر زي ما احنا شايفين. بعد 3 سلاسل اشتغلتهم بعد 1 2 تالت سلسلة بدخل واقفل بغرزة منزلقة. من نفس المكان اللي انا واقفة فيه هبتدي ارتفع
1 2 3 4. بردك كأني بشتغل عمود وسلسلة بعد منه مسافة. كده اشتغلت فوق العمود الاول، وهشتغل كمان فوق العمود الاخير، لكن العمود اللي في المنتصف مش هشتغل فيه، لكن هشتغل فوق السلسلة دي وهشتغل فوق السلسلة دي. يعني هلف الخيط على الابرة. انا كده اشتغلت فوق العمود ده خلاص 4 سلاسل، اروح بقى للسلسلة اللي ما بين العمودين واشتغل عمود وسلسلة والف الخيط على الابره. العمود ده مش هشتغل فيه، هروح بقى للسلسله اللي بعده، ده لا، بروح للسلسله اللي بعده وبشتغل عمود سلسله، واروح للعمود الاخير اشتغل عمود. اصبح كده العدد معانا كام يا بنات؟ تحت كان عندي 1 2 3 عمود، فوق بقى 4. 1 2 3 4. جم ازاي؟ ان انا اشتغلت فوق العمود الاول 4 سلاسل، وفوق السلسله عمود، سبت العمود اللي في المنتصف ما اشتغلتش فيه، بس خدت طبعا سلسله من فوق مسافه. طبعا طالما اخدت سلسله من فوق مسافه بسيب تحتها فراغ. رجعت فوق السلسله اللي تحت اشتغلت عمود وخدت سلسله، وبعد كده اشتغلت في العمود الاخير عمود. طبعا انا لما اخدت السلسله الاخيره مفيش حاجه تحت طبعا اسيبها، اذا انا اخدت السلسله ورحت على طول اشتغلت في الفراغ الاخير مباشره. تحت كان عندي 1 2 3 سلسله، المره دي هيكون عندي 4 سلسله. 1 2 3 4. هروح تاني بردك اشتغل فوق العمود ده عمود سلسلة، واروح مباشرة فوق السلسلة عمود سلسلة. المرة دي العمود اللي في النص ده مش بشتغل فيه، بروح للسلسلة اللي بعده عمود سلسلة، والعمود الاخير فوقيه عمود، وبعد كده باخد 4 سلاسل فوق التلاتة. 1 2 3 4. وبكرر السطر كله بنفس الطريقة. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين بعد ما اخدت 4 سلاسل وشكل الوحدة معانا بقى الشكل ده، بروح لتالت سلسلة ارتفاع، بعد 1 2 رقم 3، برفع الحلقة الأمامية بالشكل ده على الإبرة، وارجع انزلها تحت الإبرة وارفع الحلقتين اللي وراها واسحب الخيط واخرج من تحتهم تحت الحلقة اللي عندي على الإبرة بغرزة منزلقة. من نفس المكان اللي أنا واقفة فيه بردك برتفع 4 سلسلة، 1 2 3 4، وبدخل اشتغل فين عمود بقى يا بنات. فوق السلسلة بشتغل عمود، هاخد سلسلة مسافة والف الخيط على الابره، بسيب العمود واروح اشتغل فوق السلسله عمود، واخد سلسله مسافه بردك، بسيب العمود واروح اشتغل فوق السلسله عمود، واخد سلسله. المره دي هروح بقى اشتغل على طول في الفراغ الاخير. تعالوا بقى نعد معانا كام عمود دلوقتي. تحت كان عندنا 4، هنا بقى 1 2 3 4 5. زي ما باخد عدد الاعمده بتكون عدد السلاسل، يعني 5 سلسله. 1 2 3 4 5 فوق ال4 سلاسل، وارجع تاني اكرر فوق العمود الاول عمود سلسله، بسيب تحتها عفوا احنا في الاول ما بنسيبش حاجه يا بنات. بروح اشتغل عمود على طول في السلسله اللي وراها على طول سلسله. المره دي بقى هسيب العمود واروح للسلسله اشتغل عمود سلسله، هسيب العمود واشتغل سلسله عمود فوق السلسله سلسله، ما بسيبش تحتها حاجه، واروح اشتغل العمود الاخير. يعني العمود الاول عشان ما تتلخبطوش معايا، العمود الاول لما باخد سلسله من فوق بعد منه ما بسيبش فراغ من تحت، بروح اشتغل على طول في الفراغ اللي بعده اللي هو طبعا بيكون السلسله. انا اشتغلت فوق العمود الاول عمود وخدت سلسله ورحت على طول اشتغلت فوق السلسله اللي اللي بعده. والعمود الاخير نفس النظام، قبله بيكون في سلسله، ما فيش طبعا فراغ بسيبه، فبروح على طول برضك كنت بشتغل العمود فوق السلسله واخد سلسله واروح مباشره اشتغل فوق العمود يا بنات. الاعمده اللي بسيبها بس هي اللي بتكون عندي في المنتصف. 1 2 3 4 5، وبروح اكرر نفس اللي احنا عملناه لغايه ما بوصل لنهايه السطر. رجعت لكم تاني، وفي نهايه السطر بنقفل بغرزه منزلقه في ثالث سلسله ارتفاع. السطر اللي جاي بردك بيكون تكرار للسطور اللي فاتت، هو برتفع 4 سلسله. بسم الله. 1 2 3 4، وتعتبر معايا عمود وسلسله. هلف الخيط على الابره اول طبعا مكان فوق السلسله الاولى بشتغل على طول، ما بسيبش فوق تحت السلسله اللي خدتها فاضي ما بسيبش حاجه. بعد كده سلسله، هسيب تحتها العمود اللي جاي واشتغل في السلسله عمود سلسله، هسيب العمود واشتغل فوق السلسله عمود سلسله، هسيب العمود واشتغل فوق السلسله عمود سلسله، مش هسيب تحتها حاجه، واروح مباشره اشتغل فوق العمود الاخير. اصبح معانا العدد كام يا بنات؟ بسم الله. 1 2 3 4 5 6. اذا عدد السلاسل هيكون 6 زي الاعمده بالظبط. 1 2 3 4 5 6.
وبروح اكرر فوق الاعمدة نفس النظام. فوق العمود الاول بشتغل كده 1 سلسلة، فوق السلسلة رقم 2 سلسلة، بسيب العمود بروح فوق السلسلة اشتغل رقم 3 سلسلة، هنسيب العمود ونشتغل فوق السلسلة رقم 4 سلسلة، بسيب العمود واشتغل فوق السلسلة عمود رقم 5 سلسلة، وبروح فوق العمود الاخير اشتغل عمود رقم 6. وزي ما اتفقنا مع بعض عدد السلاسل هي عدد الاعمدة اللي بتكون موجودة عندي في نفس المجموعة، 1 2 3 4 5 6. وبروح اكرر بقى على السطر بتاعي كله نفس النظام وهرجع لكم. في نهاية السطر بنقفل بمنزلقة في ثالث سلسلة ارتفاع. لسه ما زلنا بنكرر نفس الخطوات هي مع زيادة طبعا عدد الأعمدة. تحت كان عندي 1 2 3 4 5 6، في السطر اللي جاي هيكون عندي 7 أعمدة، وأنا بفضل أشتغل لغاية ما يوصل عندي عدد الأعمدة كام؟ 1 2 3 4 5 6 7 8. يعني هشتغل السطر دوت بنفس الطريقة والسطر اللي جاي كمان. برتفع 1 2 3 4 من فوق العمود نفسه، وبروح اشتغل فوق السلسلة عمود كده رقم 2، باخد سلسلة مسافة اسيب تحتها عمود واروح فوق السلسلة اشتغل عمود رقم 3، اخد سلسلة مسافة اسيب تحتها عمود واروح فوق السلسلة اشتغل عمود رقم 4، سلسلة مسافة بسيب تحتها عمود واروح فوق السلسلة اشتغل عمود رقم 5، سلسلة مسافة بسيب عمود واروح اشتغل في الفراغ اللي في السلسلة عمود رقم 6، سلسلة مسافة بروح للعمود الاخير اشتغل عمود، يبقى 7 غرزة عمود بلفة. بردك في السطر ده هشتغل ايه المرة دي؟ المفروض احنا كنا بنشتغل 7 سلسلة، لا هشتغل 6 بس يا بنات، علشان انا محتاجة السطر الاخير يكون عندي 7 سلسلة بردك. فانتوا ممكن لو حابين تمشوا بنفس التكرار هنخلي اول سطر بدل 3 سلاسل سلسلتين، بعد كده 3 4 5 6، ونخلي الاخير هو اللي 7. 1 2 3 4 5 6، وهروح اكرر نفس النظام. والسطر اللي جاي بشتغله بنفس الطريقة بردك، برتفع 4 سلاسل فوق العمود الاول، واروح فوق السلسلة اشتغل عمود سلسلة عمود سلسلة عمود سلسلة عمود سلسلة عمود سلسلة عمود سلسلة عمود، هيكون الناتج معايا 8 عمود بلفة. وبعد ال8 اعمدة باخد 7 سلسلة مسافة بعد كل ايه مجموعة. هكمل السطر دوت والسطر اللي بعده كمان لغاية ما اوصل للسطر رقم كام، هيكون 1 2 3 4 5 6 7، وارجع لكم تاني. رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر رقم 7 بقفل بعد ما اخدت 7 سلسلة، بقفل في ثالث سلسلة ارتفاع. طيب همشي بمنزلقة لغاية السلسلة الاولى وارتفع سلسلة واحدة بس ارتفاع غرزة الحشو. في نفس الفراغ هدخل اسحب الخيط واخرج، معايا حلقتين هلف الخيط واخرج منهم بغرزة حشو. هرجع اخد 6 سلسلة مسافة، 1 2 3 4 5 6، هسيب فراغ 2 وفي رقم 3 هعمل غرزة حشو. 6 سلسلة، 1 2 3 4 5 6، هسيب فراغ 2 وفي رقم 3 فوق السلسلة بعمل غرزة حشو. 6 سلسلة، 1 2 3 4 5 6. طيب هنا عندنا 7 سلسلة، هعد 1 2 3 وفي رقم 4 بدخل وبعمل غرزة حشو. 6 سلسلة، 1 2 3 4 5 6، يعني دايما من فوق هاخد 6 سلسلة. هروح فين بقى؟ هسيب السلاسل وهسيب العمود الاول واروح فوق السلسلة الاولى الفراغ الاول دوت واعمل غرزة حشو. 6 سلسلة، 1 2 3 4 5 6، بسيب فراغ 2 وفي التالت بعمل حشو. 6 سلسلة، 1 2 3 4 5 6، فراغ 2 بنسيبهم وفي التالت بعمل حشو. 6 سلسلة، 1 2 3 4 5 6، احنا فوق السلاسل السبعة، بعد 1 2 3 وفي رقم 4 اللي هي في المنتصف بالظبط بعمل غرزة حشو. 6 سلسلة، 1 2 3 4 5 6، واروح لاول فراغ فوق السلسلة اعمل حشو، واكرر دوت لغاية ما بوصل الى نهاية الراوند. في نهاية الراوند زي ما احنا شايفين، انا هنا الفراغ اللي فوق السلسلة اخدت فيه حشو، وبعد كده 6 سلسلة، عد 1 2 3 في السلسلة رقم 4 بعمل غرزة حشو. اخر فراغ عندي يا بنات مش هاخد فيه 6 سلاسل عشان اروح اقفل في المكان ده، لاني ببقى محتاجة ان انا اشتغل من منتصف السلاسل اللي انا واقفة عندها. طيب هتعملي ايه دلوقتي؟ هنرتفع 1 2 3 وهروح الف الخيط على الابرة وفوق غرزة الحشو اللي احنا اشتغلناها الاولى هشتغل غرزة عمود بلفة 1.
طيب كده احنا واقفين في منتصف السلاسل، شايفين لان انا ارتفعت 3 سلاسل وعمود بلفه بمثابه 3 سلاسل، لان هو ارتفاعه 3 سلاسل. يبقى احنا عملنا كده حيله او عملنا فكره جديده نشتغل بيها ايه في منتصف الشغل، بحيث ان احنا نبقى واقفين في منتصف السلاسل اللي احنا عايزين نشتغل فيها. سلسله وهشغل غرزه حشو في نفس الفراغ اللي انا فيه، وبعتبر طبعا ان دي بدايه السطر الجديد عندي. طيب السطر الجديد ببتدي ارتفع 7 سلسله بقى، 1 2 3 4 5 6 7. هروح في منتصف السلاسل هنا الستة من تحت كده بعمل غرزة حشو، هرجع 7 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7. منتصف السلاسل بنزل من تحتها واعمل غرزة حشو، 1 2 3 4 5 6 7، ولغاية نهاية السطر في منتصف السلاسل بعمل حشو، 7 سلاسل حشو 7 سلاسل حشو 7 سلاسل حشو لغاية ما بوصل الى نهاية السطر. هكمل وارجع له. رجعت لكم تاني، وفي نهاية الوحدة عندي طبعا اخر فراغ بشتغل المرة دي بقى كام سلسلة، 1 2 3 4، واشتغل عمود بلفة فوق غرزة الحشو، او بتشتغلي 3 سلاسل وعمود ب2 لفة في غرزة الحشو. لكن طبعا الاسهل بالنسبة لبنات المبتدئات هي غرزة العمود بلفة واحدة، 4 سلاسل عمود بلفة. طيب عندنا كده فاضل لنا سطرين في الوحدة الدائرية دي، وبعد كده نبتدي نعمل الدائرة الصغيرة اللي هي بتكون ما بين كل 4 وحدات بنشبك بيها ايه الوحدات. وهنشوف طبعا طريقة التشبيك وعدد الاماكن اللي احنا بنشبك فيها في كل وحدة، وفي المكان كمان الوحدة الصغيرة. هرتفع 1 2 3 وبعتبره عمود بلفة، وفي نفس الفراغ كمان بشتغل كمان عمود بلفة 3 سلاسل، 1 2 3 سلسلة، وكمان في نفس الفراغ 2 عمود بلفة، كأني بعمل غرزة صدفة، 1 2 زي ما احنا شايفين اهو. بصوا باخد سلسلة مسافة واروح للفراغ اللي بعده اشتغل عمودين 3 سلاسل عمودين، 1 عمود 2 عمود 3 سلسلة، 1 2 3، وكمان مرة في نفس الفراغ 2 عمود بلفة، 1 2 سلسلة مسافة، وهروح للسلاسل اللي بعدها وبشتغل فيها 2 عمود 3 سلسلة 2 عمود، وباخد سلسلة مسافة، وبكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية السطر. رجعت لكم تاني بعد ما اخدت اخر صدف عندي عمودين 3 سلاسل عمودين، واخدت سلسلة مسافة. هروح لتالت سلسلة ارتفاع عندي اهي، 1 2 3، واقفل بغرزة منزلقة. السطر اللي جاي هو تكرار السطر اللي فات، فوق كل 3 سلاسل بشتغل صدفة جديدة مكونة من 2 عمود 3 سلسلة 2 عمود بلفة. اذا عشان اشتغل همشي بمنزلقة كمان فوق العمود، ومنزلقة كمان فوق السلاسل عشان ابتدي اشتغل من المكان ده. ارتفع 1 2 3 وبعتبره عمود بلفة، وكمان في نفس الفراغ هشتغل عمود كمان 3 سلسلة، 1 2 3، وكمان في نفس الفراغ 2 عمود، 1 2. ما بين الصدفة والصدفة هاخد سلسلة مسافة، وهروح فين؟ بسيب بقى العمودين دول والسلسلة والعمودين، واروح فوق ال3 سلاسل اشتغل صدفة مكونة من 2 عمود، 1 2 في نفس الفراغ، 3 سلسلة، 1 2 3، كمان مرة في نفس الفراغ، 1 2 سلسلة مسافة. طيب دلوقتي هنكمل بقى بقية السطر بنفس الطريقة، فوق كل 3 سلاسل بس بشتغل 2 عمود 3 سلسلة 2 عمود. لما باجي اشبك بقى في الوحدة المقابلة بشبك في السطر الاخير. اول وحدة بنشتغلها كاملة طبعا زي ما هي، الوحدة التانية ببتدي بقى اشبكها في الوحدة ايه المقابلة ليها. كل وحدة بتتشبك في الوحدة الكبيرة اللي زيها في 4 فراغات، وبالنسبة للوحدة الصغيرة اللي هتكون هنا هتتشبك في 3 فراغات. طيب تعالوا بقى دلوقتي نبتدي نشبك 4 جوانب من هنا كده. اخدنا سلسلة، هروح اشتغل فوق ال3 سلاسل عمود 2. طيب كنت باخد 3 سلاسل، هاخد سلسلة واحدة بس، هجيب بقى الوحدة المقابلة ليا هنا اهي بالشكل ده، ده ظهرها. هنزل من تحت، برفع الخيط من فوق كده وهنزل من تحت ال3 سلاسل، بدخل اسحب الخيط واخرج. عندي على الابرة حلقتين، هلف الخيط واخرج منهم، هرجع اخد سلسلة مسافة والف الخيط على الابرة واروح هنا اكمل 2 عمود بلفة تاني، 1 2 سلسلة مسافة، وهروح بقى
للصدفة التانية فوق الثلاث سلاسل اشتغل 2 عمود، 1 2 سلسلة واحدة، اروح للفراغ اللي بعده من تحت الثلاث سلاسل هنا يا بنات، شايفين؟ بنزل هسحب الخيط وهخرج معايا على الابرة حلقتين، بلف الخيط واخرج منهم واخد سلسلة. لسه ما كملتش في المكان دوت 2 عمود، برجع اشتغل فيه كمان 2 عمود، 1 2 من الصدفة للصدفة باخد سلسلة مسافة وهلف الخيط، هروح للصدفة اللي بعدها 2 عمود، 1 وده تالت مرة بشبك، 2 عمود سلسلة، هروح للفراغ اللي ورا بقى التالت فوق التلات من تحت الثلاث سلاسل كده، بعمل غرزة حشو سلسلة، ارجع لوحدتي تاني اللي انا بكملها 2 عمود بلفة، 1 2 سلسلة، المجموعة رقم 4، 1 2 سلسلة، الفراغ اللي من ورا عند الثلاث سلاسل الرابع كده بعمل حشو سلسلة، وارجع تاني لوحدتي اللي انا بشغلها واعمل عمودين، 1 2. لو في حاجة تانية هشبك فيها بمشي زي ما انا ماشية كده، مكان الثلاث سلاسل يا بنات بعمل سلسلة، اشبك الناحية التانية زي ما احنا شايفين، بعد كده اعمل سلسلة واروح اكمل الاتنين عمود بلفة اللي موجودين عندي في الصدفة. طيب انا هنا دلوقتي لسه طبعا احنا ما عملناش الجزئية اللي بتكون هنا، بتكون صغيرة، بتشبك ما بين كل 4 وحدات، 1 2 3 4. طيب بنكمل ازاي؟ طيب يا بنات بكمل بقى دلوقتي زي ما انا ماشية، طالما مفيش حاجة هشبك فيها هنا خلاص كده. بعد ما خلصت الصدفة دي هاخد سلسلة واروح للصدفة اللي بعدها بشغل 1 2، المرة دي طالما مش هشبك 1 2 3 بكمل الثلاث سلاسل كاملين. هناك كنت بشغل سلسلة حشو سلسلة، بنثبت طبعا الثلاث اماكن بس باختلاف ان انا بشغل بدل سلسلة منهم بشغل غرزة حشو. خلاص كده اشتغلت عمودين سلسلة مسافة، واروح بقى اكمل السطر بتاعي فوق كل 3 سلاسل بشتغل عمودين 3 سلاسل عمودين لغاية ما بخلص الراوند كله. هكمل وارجع لكم بحيث نبتدي نشتغل الوحدة اللي هي بتكون دائرية في منتصف كل 4 وحدات. رجعت لكم تاني كده خلاص في نهاية السطر زي ما احنا شايفين، بنقفل بقى بغرزة منزلقة في تالت سلسلة ارتفاع. بسحب 10 سنتي من الخيط، بعد كده ببتدي اقص 10 سنتي دول عشان لما نيجي ننضف بإبرة التنظيف بنخفي طبعا الخيوط الزيادة دي تحت الغرز بإبرة التنظيف. طيب دلوقتي احنا عرفنا الوحدة الكبيرة بتاعتنا بتكون شكلها ايه. بيكون عندي وحدة في المنتصف كده ما بين كل 4 وحدات، بتكون طريقتها ازاي يا بنات؟ بنسيب مسافة من الخيط والف الخيط حلقة على الهواء، ابتدي اقفل عقدة بداية واشتغل 12 سلسلة. بسم الله الرحمن الرحيم، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. بسيب ال11 سلسلة الأخيرة واروح لأول سلسلة في الحلقة الأمامية، بدخل واسحب الخيط واخرج من تحتها، من تحت الحلقة اللي عندي على الإبرة بغرزة منزلقة. اشتغل 12 غرزة عمود بلفة داخل الدائرة، وما بين كل عمود وعمود باخد سلسلة مسافة. يبقى هشتغل أول حاجة ايه؟ 1 2 3 ودول عمود، ورقم 4 دي سلسلة مسافة بين العمود الأول والتاني، يبقى 4 سلسلة. واكمل بقى 2 كده عمود سلسلة، 3 سلسلة، 4 سلسلة، 5 سلسلة، 6 سلسلة، 7 سلسلة، بس عايزة اخد معايا خيط البداية، 8 سلسلة، 9 سلسلة، 10 سلسلة، 11 سلسلة، 12 وسلسلة. وفي تالت سلسلة ارتفاع بقفل بغرزة منزلقة. يعني كده ارتفعت 4 سلاسل، وبالشكل ده بيكون عندي كام عمود؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 زي ما احنا شايفين. طيب السطر اللي جاي بمشي لغاية السلسلة بمنزلقة
وابتدي ارتفع 1 2 3 واعتبرها عمود، وكمان مرة في نفس الفراغ وهو بشتغل كمان عمود بلفة. طيب فوق السلسلة بشتغل عمودين، بعد كده باخد 1 2 سلسلة، هسيب العمود واروح فوق السلسلة اللي بعدها اشتغل 2 عمود، 1 كمان مرة في نفس الفراغ، 2 سلسلتين، 1 2 الف الخيط على الابرة، بسيب فراغ واروح فوق السلسلة اشتغل 2 عمود سلسلتين، 2 عمود سلسلتين، 2 عمود سلسلتين، لغاية ما بوصل لنهاية السطر. هكمل وارجع لكم. في نهاية السطر بعد ما اخدت سلسلتين زي ما احنا شايفين، هروح لتالت سلسلة ارتفاع وبقفل بغرزة منزلقة. بشتغل فوق السلسلتين صدفة زي بالظبط الوحدة الكبيرة اللي اشتغلنا، يعني همشي بمنزلقة على العمود وبمنزلقة كمان لغاية السلاسل، وفوق السلاسل هنا السلسلتين هشتغل 2 عمود 3 سلسلة 2 عمود بلفة، 1 2 3 وبعتبرهم عمود، وداخل نفس الفراغ اشتغل كمان عمود بلفة، 3 سلسلة 1 2 3 واروح اشتغل، عفوا هشتغل بس سلسلتين يا بنات، 2 بس، 2 عمود بلفة كمان، 1 2. طيب المرة دي ما بين الصدفة والصدفة مش هاخد اي سلاسل، هروح مباشرة بقى في الفراغ اللي بعده المكون من سلسلتين، وابتدي اشتغل صدفة تانية على طول مباشرة، مش هاخد سلاسل. هروح هنا اشتغل 1 2 سلسلتين، 1 2 وكمان 2 عمود بلفة، 1 2 فوق السلسلتين بشتغل عمودين سلسلتين عمودين، وهكذا لغاية ما بخلص كل الراوند بتاعي بكمله وارجع. في نهاية الراوند بروح لتالت سلسلة ارتفاع، بقفل بغرزة منزلقة، بمشي بمنزلقة على العمود وبمنزلقة لغاية السلاسل. المرحلة دي ارتفع سلسلة، ارتفاع غرزة الحشو، وداخل نفس الفراغ بشغل غرزة حشو واحدة، ارجع اخد 6 سلاسل، 1 2 3 4 5 6، وهروح فوق السلاسل الاتنين اشغل حشو، 6 سلسلة، 1 2 3 4 5 6، فوق السلاسل بشغل حشو، 1 2 3 4 5 6، فوق السلسلتين بس يا بنات بشغل حشو، وهكذا لغاية ما بوصل لنهاية السطر. 6 سلسلة حشو، 6 سلسلة حشو، 6 سلسلة حشو، مكان الحشو بيكون فوق السلسلتين اللي موجودين عندي في الزاوية. هكمل وارجع لكم نكمل السطر الجديد مع بعض. كده وصلت لنهاية السطر. في نهاية السطر وفي اخر وحدة عندي برتفع 1 2 3 واروح اشتغل فوق غرزة الحشو غرزة عمود بلفة 1 زي ما احنا شايفين. طيب في المرحلة دي بقى برتفع سلسلة في نفس المكان اللي انا فيه وبعمل غرزة حشو، وهبتدي بقى اشبك في الوحدات اللي جاية دي المقابلة. هرتفع 4 سلسلة، 1 2 3 4، وهبتدي بقى اجيب الوحدة الاولى اللي هشبك فيها زي ما اتفقنا مع بعض. الوحدات الكبيرة بنشبكها في 4 اماكن، 1 2 3 4، اما ما بين دي ودي بيكون 3، وما بين دي ودي بيكون 3، وهنا بيكون 3، وهنا كمان بيكون 3. طيب انا كده ارتفع غرزة حشو 4 سلاسل، هعد بقى من هنا 1 2 3، ده اول واحد عندي اهو رقم 3، بنزل من تحته بعمل غرزة حشو وارجع تاني اعمل 1 2 3 4، وهروح للفراغ اللي بعده بقى هنا في وسط السلاسل دي واعمل غرزة حشو تاني، 1 2 3 4، اروح للفراغ اللي ورا هنا انزل اعمل حشو فيه رقم 2، 1 2 3 4، هاجي هنا بقى في السلاسل دي اعمل حشو 1 2 3 4، وارجع ورا في الفراغ رقم 3 واعمل حشو 1 2 3 4، وارجع تاني لوحدتي الصغيرة واعمل حشو في السلاسل اللي بعدها، ارجع 1 2 3 4. طيب قبل ما نعمل بقى رقم اللي جاي ناخد بالنا من حاجة. انا هنا دلوقتي شبكت في ايه؟ 1 2 3. طب انا خلاص هنا مش هشبك في اي حاجة تاني، صح يا بنات؟ مفروض اني بشبك بقى في الوحدة التانية، يعني هبتدي بقى اشبك هنا، ده طبعا اخر فراغ شبكت فيه، يبقى هروح في اللي بعده 1 2 3، برفع الخيط لفوق وامسك الوحدة كده، ده اول فراغ بنزل من تحته بالشكل دوت، اسحب الخيط واخرج واعمل غرزة الحشو 1 2 3 4، وحدتنا بقى الصغيرة
فوق السلاسل اللي بعدها بعمل حشو 1 2 3 4، اروح للوحدة اللي ورا من تحت السلاسل التلاتة بعمل حشو، وبعد كده 4 سلسلة 1 2 3 4، برجع تاني لوحدتي الصغيرة في الفراغ اللي بعده حشو فوق السلاسل، ارجع 1 2 3 4 في الفراغ. احنا كده شبكنا كام مرتين، دي تالت مرة والاخيرة بالنسبة بقى للوحدة دي. 1 2 3 4 واروح اعمل حشو فوق السلاسل. طيب يا بنات لو انا كان عندي وحدتين تانيين كده خلاص اهو، بصوا خلاص دي بقى الوحدة دي بتكون مشبوكة كمان في 3 من هنا في الوحدة اللي هي هتكون، يعني بصوا هنا بقى الوحدة دي هتكون مشبوكة فين، 1 2 3 4 في وحدة تانية، ومن هنا الوحدة التانية يعني من الأربع أماكن دول في الوحدة اللي زيها بالظبط، و3 أماكن من هنا 1 2 3 هتكون مشبوكة ايه مع الجزئية اللي هتيجي من هنا، وهكذا من هنا 1 2 3 4 هتكون مع الوحدة أختها، و3 1 2 3 هتكون مشبوكة مع الوحدة الصغيرة، وهكذا. احنا طبعا متبقى عندنا بقية الست فراغات اللي بنشبكهم في الوحدتين التانيين، وهكذا طبعا بنكمل مفرشنا بنفس الطريقة، وتبتدي تشبكي كل الوحدات، وفي النهاية خالص بتعملي اطار مكون من السلاسل زي ما احنا شايفين كده. بنشتغل على كل السلاسل شبكة سلاسل زي اللي احنا اشتغلناها ايه في اخر سطرين من كل واحدة. بعد كده خلاص مش هشبك حاجة لاني ما عنديش وحدات تانية اشبك فيها. بكمل 1 2 3 4 5 6 7 8 9، وبروح بقى اعمل غرزة حشو 1 2 3 4 5 6 7 8 9، وحشو 1 2 3 4 5 6 7 8 9، حشو 1 2 3 4 5 6 7 8 9، وغرزة حشو في السلاسل اللي بعدها 1 2 3 4 5 6 7 8 9، وعندي هنا لا لسه حشو اهي. واخر فراغ طبعا بيكون عندي 1 2 3 4، وهلف الخيط 5 كمان، وهلف الخيط 1 2، وهروح اشتغل عمود ب2 لفة في اخر فراغ بحيث ان احنا يكون العدد معايا 9. الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين، وبالشكل ده بقى بسحب الخيط من على الحلقة دي وبشد 10 سنتي وببتدي اقص الخيط زي ما احنا شايفين اهو كده. عرفنا ازاي طريقة الوحدة الكبيرة، وعرفنا كمان طريقة الوحدة الصغيرة اللي بتكون في المنتصف ما بين كل 4 وحدات، وعرفنا طريقة التشبيك وعدد الأماكن اللي بنشبك فيها. دي كانت فكرة الفيديو أو فكرة المفرش النهاردة معاكم. أتمنى أن يكون سهل وبسيط وينول إعجابكم، هو بصراحة عجبني جدا، وأتمنى كمان أن هو ينول إعجابكم انتوا كمان. ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في أفكار كتير جدا إن شاء الله جاية إن حيانا ربنا. وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس ليوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.